قل يحييها الذي أنشاها أول مرة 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 وهو بكل خلق عليم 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 قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم
قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم